هذه. سنتركك تبرد قليلا رفيق وحيد، نستمع إلى تصريح حناشي ثم نعود لاستكمال هذا الحوار. Non, l'actualité vers la JSK بزاف بزاف. ديروا l'actualité l'équipe nationale اللي بهدلتنا. دير avant على بالي de l'équipe nationale. La Coupe du monde, c'est la Coupe du monde. La Coupe d'Afrique, les joueurs ما يلعبوش بالقلب. بن شيخ، ما تعليقك على تصريحات حناشي؟ قال بالحرف الواحد l'équipe nationale بهدلتنا، وقال باللي في la Coupe، يعني في la Coupe d'Afrique ما يلعبوش كيما la Coupe du monde، يعني كاس العالم تكون الاضواء، يكونوا المناجره، تكون المنتخب تحت الاعين، تكون الجماهير، ربما تكون الشقراوات في المدرجات، لكن في افريقيا كل هذا لا يوجد بن شيخ. شوف، انا باش نقول لك l'équipe nationale بهدلتنا، ما بهدلتناش، parce que اللي بهدلك اللي ياخذ بثلاثة برا premier tour، تخرج وتروح باربعه، هذه تبهدل. خسرنا 3-1. إيه، خسرت 3-1، خرجت في ال quart، خرجت تسمى حبط راسك ومشي. Mais ils méritent pas زعما اللي يلاقيوهم ويهضروا عليهم وكذا، هذه كاع على بالنا، السينما هذيك نعرفوها على ماش. Donc ils méritent pas ça. يجيو يدخلوا والله بنصر لنا له، ومن بعد يتكلموا. Normalement تما ي pose la question l'entraîneur كيفاش خرجنا هكذا، لان انتو كاع كنتوا تقولوا نديو la Coupe d'Afrique، كاع tout le monde، même رونار هذاك تقول دا علينا، دائما يجبدنا نديو la Coupe d'Afrique ويرقد فينا، jamais يهضر على les joueurs تاعو، يهضر toujours على l'adversaire. هذه وحده. Donc la JSK، نتكلم حناشي على la JSK. انا pour moi je suis triste que la JSK تلعب sans public. Non, il faut quand même un peu de souplesse. Il faut la JSK laisser le public يعاود يدخل. ما صرا un accident، الاخر مات الله يرحمه. Le club a été puni. Il faut le libérer. Donc خليه يلعب هذايا. هذا ما كان، parce que دوك نتبعوا منا JSK. وما رايك في استقالة حناشي؟ منذ 1990 وهو يستقيل. دوكا انا والله ماني ضده، غير حناشي انا ولا ماذا يحب يقعد حتى 70 سنة كاع، لا خلاص راهي هكذا partout. دوكا كش ما احنا نتكلموا محمد. خليه يعني يريح. الكلام كما قال الزميل، بعض نعم. اللاعبين كما بالفوضيل عندهم مستقبل كبير ان شاء الله مستقبل. انا اقول لك بكل صراحه، اللاعب اللي ما يقدرش يعطي في الحاضر ما ينجمش يعطي في المستقبل. هادو من الامكانيات تاعو، ولكن احنا دائما نتكلموا معليش شاب عنده امكانيات، بلا شك راح يربح بالخبرة ونشوفوه ان شاء الله في المستقبل لاعب كبير. لا، اللي ما يعطيش الان ما ينجمش يعطي في المستقبل، هذا اكيد. ونزيد على كاس افريقيا وكاس العالم، تكلمنا محمد على الامور هذه. كاس العالم ما تشبهش الى كاس افريقيا، قادر تقدم مردود واداء ممتاز في كاس العالم. أكيد. ولكن في كاس افريقيا الظروف كل تختلف. الظروف ضدنا، ما تختلف. تنجمش تلعب حتى لو تجيب ميسي ومارادونا في وقتهم. لكن كلام هذه ما لعبوش بالقلب، c'est كلام كبير شويه. لا، ما نحبش انا الناس هذيك لا، لا. ما تريقليش des comptes، يعني مانيش contre حناشي، ما تريقليش des comptes مع روراوة على حساب بال joueurs تاع l'équipe nationale. نهار اللي كنت على وفاق مع رئيس الاتحاد، واش كان يدير؟ كاع رئيس الاتحاد كان معاه، عمره ما n'a jamais critiqué le président fédération. واليوم كي راك مع خلاف مع روراوة تلحق حتى تقول les joueurs ما عندهمش القلب، هذا عيب شوية جاب ربي. On est tous des Algériens, que ce soit les joueurs qui évoluent à l'étranger ولا les joueurs locaux. ما نقدرش نقول اليوم انا joueur ولا تربح اليوم درت القلب، كي ما تربحش ما درتش القلب. C'est pas normal, parce que هذا c'est un match de football، تقدر تربح، تقدر تتعادل، تقدر تخسر. Voilà, c'est tout. Mais هي c'est حاجة بك ممكن نقولها باختصار محمد. تفضل. انا اتمنى هذا ال huis clos يتوقف. كيفاش انت un grand club comme la JSK يلعب huis clos؟ Je suis d'accord. C'est pas Je suis normal. d'accord. C'est pas normal. الجمهور محتاج الى فريقه والفريق محتاج الى الجماهير تاعو. كيفاش انت تعاقبوا، je sais pas, jusqu'à présent هو يلعب sans public, alors que la JSK يلعبوا الادوار الاولى في البطولة الجزائريه؟ لهذا اتمنى للمسؤولين ان يرفعوا هذا la sanction هذه parce que c'est pas سامح لي، هذه c'est un club qui a donné beaucoup de titres l'Algérie et a donné beaucoup de grands joueurs. Absolument. Mais حتى هو، اسمح لي برك، حتى حناشي شوية يدير une certaine stabilité l'équipe، ماشي chaque deux trois journées يحبس entraîneur، حتى هو شوية يسال فيها. الفريق كان sanctionné، يعني بدون جمهور، بعيد على الملعب تاعو، وزاد بدل trois entraîneurs. وكلمة حق رفيق، حتى أنا لا أتفق مع حناشي لما يقول بأن اللاعبين لم يلعبوا قلب، لأننا شاهدنا بأم أعيننا كيف كان يتحسر مثلا بن طالب. كيف كان يتحسر تايدر، كيف سقط هؤلاء اللاعبون. لا يمكن أن يعقل أن هؤلاء اللاعبون يذهبون إلى إفريقيا ويتركون منتخباتهم من أجل العودة بسرعة إلى أنديتهم، يعني. حرشاش تبليسه في l'équipe nationale اللي بالباي خلى رجلو مع وقت la Coupe d'Afrique، ماجر كان حضر فيها، يعني c'était l'âge de vaincre. وهذه تبقى دائما. تحس القلب، la blessure تاع بالباي، la façon، الطريقة اللي تبليسه بها بالباي، تحس بلي كان عنده القلب في المنتخب الوطني. عيب كلام كيما هذا. صحيح، ونمر الى سؤال.